السلام عليكم شباب. تاريخ 15/5/2023، وصلت لنا وجبة انتاج عراقي، ببغاء الدرة الهندي، اللون اصفر نقي عين حمراء. عندنا هنا الوان مشجرات، عندنا clear اصفر، العفو clear زيتوني، clear رصاصي، ذني مشجرات، هذني سماعي، هذا سماعي، سماعي موجود جملة مفرد، ذني سماعيات. هذا غندور اصفر عين حمراء، هذا نيبالي غندور. هذا هنا عندنا زيتونيات، عندنا اصفر فاتح، عندنا هذا هنا ماكس بنفسجي، وعندنا ماكس سمائي، هذا ماكس سمائي، وعندنا ذني خضر، وعندنا ذني هنا.